guys and welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. وحق اللي ما يعرفوني وأول مرة يشوفوني, hello everyone, I'm Fia, myself fia.sfx makeup artist. I'm a painter too and I do beauty makeup. فترة طويلة حيل اختفيت عن الوجود كله. اوكي, كنت احتاج فترة حق نفسي, صارت وايد اشياء بس مو مهم. المهم انه I'm back finally. اتمنى انه استمر. I don't know ايش راح يصير. I don't know ايش راح يصير. ما ادري, يعني ما ادري اذا راح استمر نفس ما كنت انه once a week ولا بين فترة وفترة, لانه فعليا هالفترة وايد بيزي يعني, وحياتي وايد فيها فوضى, فاحتاج وقت for myself. انزين, بس اذا قدرت بين فترة لفترة ان انزل فيديو why not. طبعا قرب الهالوين, حيل قرب, وانا كنت حاطة بلان ببالي ان هالسنة راح يعني كل اسبوع لوك, انه المفروض انه اقل شيء 4 لوكات. انزين, كان هذا المخطط اللي ببالي, بس كله ما صار. it's okay يصير لنا فجأة ظروف احنا مو متوقعينها, but I'm good, I'm fine and finally here again. طبعا ندش حق موضوع اللوك. اليوم حابة اسوي ميك اب ريوك من انمي ديث نوت, بس as a female version. اتوقع انه راح اخلي اللوك شوية, يعني ما اتوقع انه راح اخليه وايد SFX, يعني to be honest للحين مو وايد انا اوكي جسديا عقليا وهالامور للحين مو على حيلي الصراحة, فما اتوقع انه راح اقدر اقعد فترة طويلة واسوي لوك انه وايد صعب او يحتاج وايد طاقة ووايد جهد. فراح احاول اسوي اللي اقدر عليه وفيميل فيرجن, ويمكن انه يعتمد اكثر شيء على الفيس بينت اي ثينك. اوكي, يمكن اسوي اي شادو, يعني انه راح اغير بالكاركتر مو نفسه بالضبط. انزين, ذات واي لبست هذه الويج. يمكن شويه افتح من شعره, بس صار فيني بغير فيه. اوكي, طبعا الويج الويج انا كنت بتكلم عن الويج. شوفوا مخي شلون مو معاي. اوكي, تذكرت about the wig. الويج او الباروكة, صارت الاير بروش, الكل حاب يقاطعني اليوم. المهم الباروكة انا ما ثبتها عدل. اوكي, يعني شايفين جذورتي, لان انا اساسا ما راح يكون لوك طبيعي, فمو مهم انه بعدين مع الاير بروش لما اصبغ انه بحاول اغطيه, بس لان اللوك مو وايد طبيعي. وبلس قلت لكم على موضوع التايم, ما راح يعني احط وايد effort وتايم انه عشان بس اثبت الباروكة واخلي شكلها وايد طبيعي. فلبستها مثل ما هي literally. انزين, انا already قبل by the way هذا اللوك انا برد اسوي, لانه already مسويته قبل لا اتعب, و ما صار اللي ببالي تماما, فما نزلت الفيديو. فهذه المرة الثانية, فأوريدي الويج تكون وايد ويفي قوي, يعني قريب, لا ما اقدر اقول كيرلي, ويفي قوي, بس انا حاولت ان انزلها اكثر. انزين, ما حبيت يعني طريقة الستايل على وجهي انا, لان ما ادري انتو بالكاميرا شلون تشوفوني, بس انه وجهي مو وايد كبير مع باروكة شي, فصايرة هي ماخذة هذا الشغل كله, فيعني يحتاج لها تضبيط. فخليته ستيل ويفي, مو ستريت لكن اخف يعني. and yeah, نبلش التوتوريال. طبعا اول شيء راح اسويه اني راح البس العدسات قبل لا احط الميك اب. قالت اكثر مره انا من نوع عيوني وايد تدمع, بلس مو بس عشان عيوني تدمع, عشان عدسات سكليرة الصراحه اذا راح البسهم واحط الميك اب راح اخرب الدنيا كلها واعيد all over again. فراح البسهم الحين. طبعا للاسف ما لقيت شكل عيونه بالضبط, فراح تكون بس صفرة, يعني ما في ان البؤبؤ احمر, ما لقيت بولا مكان ان البؤبؤ بعد يكون احمر وان الباجي اصفر, فراح تكون عيني كلها صفرة بس البؤبؤ اسود للاسف يعني. وهم للاسف انه ما راح اقدر اصور لكم هالبروسس, لان literally still اعاني حيل وانا البس عدسات سكليرة للحين. ايشو طبعا اخف من قبل, لان قبل عادي فعليا بدون مبالغة ساعة او اكثر عشان بس ادخل عدسة بعيني. الحين قل, يعني صار 5 دقائق 10 دقائق, بس ستيل معاناة. ف it's not gonna be a good tutorial اذا شفتوني وانا اعاني لان ما ادري اكتشف ان فجأة دخلت عيني. ف راح البسها بروحي وارد لكم. لبست العدسات, اخفيت حواجبي,
طبعا ما حطيت شلون اخفيت حواجبي لان اوريدي مسوي فيديو راح احطه لكم. طبعا نسيت شغلة وايد مهمة لما البس العدسة، للأسف ان الرؤية وانا بعد البس نظارات فزيادة. انزين اتمنى ان نسوي فوكس، اتمنى عشان يعني مو اتعب على الفاضي. قاعد احاول اني اطالع عدل بس ما قدرت، فاتمنى ان كل شيء اوكي. الحين عقب ما حطيت العدسات وعقب ما اخفيت حواجبي، قبل لا الون وجهي واسوي كل شيء ابي، عارفين احنا كاركتر ريوك حلقة مسوينا انا نفسه طويل شي اوكي. بس انا يعني تجربتي الاولى المؤسفة كنت مسويته وايد ثيك ولازقته، فمع الوقت بطل هني وما صار بلند مع السكين. فاليوم ابي اجرب شغلة ثانية، اني بحط الليتكس بس ما ابي اسويه طبقة، ابي اسويه خفيف انزين وبحاول اقصه بس عشان يعطي ايحاء عمق خفيف. يعني ابي بلند مع ماي لبس، يعني ما ابي انه شيء منفصل، ما ابي وايد ثيك نفس المره الاولى اللي سويتها، ما عجبني الصراحه. ومع الوقت لما احرك حلجي تبطل لان اوريدي مو لازق بحلجي او انه يعني مبين انه شيء اثقل. فهالمره بسوي خفيف، فعلى طول راح اجيب الليتكس و سفنجة وبلش احطه يعني هني انه طبقة ورا طبقة ورا طبقة لين احس انه اوكي هذا اللي ابيه. انطره ينشف، اشوف وين ابي اقص واقص بالمقص. فنبلش. طبقاتي ابيهم يكونون ضعاف اوكي، عشان لما ادرج اشوف انه مندمج مع البشرة، يعني ما ابي انه يبين هارش لاين او شي كذي. فقاعد طبطب، قاعد اشيل الزايد وانطره ينشف واحط نفس الطريقة طبقة لين ورا طبقة. طبقات الليتكس صراحة مو ذاكرة كم طبقة، 5 6 7 مو ذاكرة، بس ادري انه فوق 5 اوكي. فالحين بس راح اثبته بباودر انزين، اطفي لمعته. طبعا انا مو مسويتهم متساويين لانه مو مهم، يعني هذا راح يندمج مع البشرة، بس اهم شي عندي ان اطفي اللمعة. بعدين عقب ما اطفي اللمعة اتأكد انه كله ناشف. اهم شي لما تطفون اللمعة وشي تأكدوا انه خلاص دان نشف. راح اجيب ايلاينر اوكي، عادي تبون قلم ايلاينر وات ايفر. راح ارسم المكان اللي راح اقصه انه مكان اللي ابي يكون مشقوق اوكي. اذا تبون تحطون صورة ريفرنس، اذا تبون شي من مخكم، اذا تبون على قصة وجهكم it's up to you. أهم شي بالبداية راح تبطلون أن اللاين عند خط الحلج. الحلو بعد بشخصية ريوك وايد أنه شخصية مو سيمتريك، مو أنه كل شي متساوي متشابه كذي. فعادي إذا هذا طلع غير عن هذا it's fine، حتى بالخشم it's fine. يعني حسيت انه حلو كأنه يعني شي في رفعة وهذا، عشان بعدين بالكونتورنج شي يطلع شكله حلو، بدال لا انه يصير سيدة او انه يصير شي جست اسمايل. مثل ما قلت انه كل شي it's up to you. ما بأرفعه وايد لفوق او نهاية وجهي، I think شي اوكي for me طبعا. بعدين يبو مقص please be careful. انا يبقى مقص صغير نفس مال الرموش وكذي. حاولوا تفتحون شوية صوب الحلج، يعني مثلا شي انا فتحت شوية وابلش اقص. طبعا اخذوا راحتكم وانتوا تقصون، وقصوا شوي شوي عشان لا تجرحون نفسكم. شوفوا الحين لما بلشت ابطل قاعد يتحرك معاي. طبعا كيفكم تقدرون تخلون الفتحة صغيرة شي، او لما تفتحونها تحسون ان تبون تزيدون هم it's fine. اذا ركزت بمكان واحد، لان العدسة كبيرة عادي جدا ما تكون على ضوء العين، تلقى اشوف الدنيا صفرة. المهم اقدر اخليه كذي واقدر ازيد اذا انا حابة ان تكون الفتحة اكبر. فاسوي الصوب الثاني وارد لكم. الحين مع رسم الوجه راح استخدم الوان ميرون الووتر بيس، راح استخدم اللون الازرق وراح اخلطهم مع بعض، والابيض والرمادي عشان اطلع لون ريوك.
طبعا الرمادي والأزرق حطيت منهم شوية لأن ما بيهم وايد قوي، يعني اللون يكون وايد قوي. انزين ابي يكون مايل على الوايت، لأن باقي الأشياء قلت أسويهم بالكونتور وايد أحسن. فراح أستخدم الإير برش وأبلش أصبغ وجهي كله بهاللون. يعني ممكن أتجنب منطقة العين، يعني حوالين العين بس، إنه فوق تحت رقبتي everything. طبعا ايدي ما راح أسويها فجأة إزعاج، فجأة هدوء. ايدي ما راح أسويها لأن بلبس جلافز وأوريدي طالعت لي إكزيما بإيدي، فإيدي ما راح تتحمل الألوان. بعد ما صبغت كل وجهي ورقبتي، في أماكن راح تلاحظون إنه شوية هني أغمج وهني أفتح، أو درجة اللون شوية غير، لأن هذه المنطقة اللي كان فيها الليتكس، فطبيعي راح تكون لونها مختلف. أوكي. فعادي إنه راح أحاول بالكونتور الهايلايت وكذي إنه أخلي الدرجات متشابهة نوعا ما، أو إنه يعني ما يكون هذا الفرق. راح أجيب باليت، هذا الباليت من بيوتي باي. اوكي، وراح ابلش اسوي كونتور وجهي اول شي، يعني تحديد الخشم، صوب الحاجب شلون ابي، صوب الحلج، الفك، هني كل هالامور. طبعا راح استخدم الدرجات رمادي، اسود وازرق، هذه الدرجات اللي راح اعتمد عليهم. خلينا نبلش مع، خلينا ناخذ ازرق، سوري ازرق فاتح. نبلش بالازرق. طبعا هذه المنطقة بعدين راح اسوي الاي شادو. انزين راح احط اي شادو بيس حوالين العين لونه اسود، بس خلينا نشوف وين انا حابة ابلش الحاجب يكون، هل بوضعه الطبيعي ولا ارفعه. وطبعا لاني قاعدة اسوي ريوك على طريقتي الخاصة، فما راح ارسم بالضبط نفس شكل خشمه الأصلي من الأنمي، يعني مقارب لكن مو exactly، لأن already خشمه يبيله بروحه SFX إنه مرفوع والهذا. راح أنزل هني عند فتحة خشمي، لأن هذا المكان اللي بسوي فتحات خشمه، لأنه هم صارين مثلثين، فراح أرفع من هالاتجاه. راح أجيب برش أكبر شوي، وايد يعني نفس كذي، هي اي شادو برش، او لا اكبر منها بعد، سل اي شادو برش بس شوي اكبر. حاط فيها الازرق الفاتح، لان الغامج سهل ان نحطه بعدين، لكن اذا حطينا غامج بعدين الفاتح راح يصير اصعب ان نرد على اللون. شوية صوب منطقة الليتكس راح تكون شوية اصعب هني حق البلند. نفس الخطوات راح اكررهم الصوب الثاني هني تحت. الحين راح اجيب اللون الرمادي وادمجه مع اللون الازرق اللي حطيته. alright، الحين طبعا حطيت رمادي، حطيت شوية اسود بس. والحين ابي ابلش بالعين. راح استخدم برايمر الاسود مال الاي شادو بيس من بي لويس، وراح احطه طبعا على الجفن. طبعا انطره ينشف شوي بس عشان احط الاي شادو الاسود مالي وادمجه. وعلى ما ينشف راح احط كحل اسود واجهز رموشي وارد اكمل معاكم. اوكي، عقب ما حطيت الكحل منظرتي عقب ما حطيت الكحل راح احط اي شادو اسود. طبعا كل شيء قاعد استخدمه من نفس الباليت، باليت بي لويس. راح اثبت في البرايمر الاسود اللي حطيته اول شيء، كني يعني اطبطب. الحين عقب ما طبطبت هم البرش وهي فيها اللون الاسود ابلش ادمجه على الخفيف اللي فوق. راح اجيب برش اصغر حق تحت. فكرت احط مع الاي شادو لون ثاني نفس ازرق شي، بس احس I think عاجبني كذي.
حطيت الموشي، سويت هني فتحتين عند الخشم. الحين بحط الحمرة، بس صراحة مترددة من شغلة، إذا أكمل نفس حالة ريوك إن أحط الحمرة بعد على حوالين هالمنطقة ولا بس أحطها على شفايفي. فخل أحطها بالوضع الطبيعي أول. طبعا الحين شوي صعب لونها يطلع لأن حطيت أنا شو اسمه، ايش حطيت؟ ايه حطيت شو اسمه اللون كريمي، انزين ابيض، فراح يندمج معاه، فراح تطلع افتح، هي اغمز طبعا. احترت اذا لا احس ما راح احطها على هاللاين، احس لانه مسويتها فيميل فيرجن، اذا حطيت شي راح يخرب تاتش اللمسة اللي شوية انثوية. ايه هذه انثوية. اخاف يصير دفش اكثر اذا لونت هذا كله. but I think I will stop right here. خليني اكمل اضبط شكلي وارد لكم. alright guys، هذا هو كان اللوك. سوري على الصوت، ما اقدر اتكلم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون تسوون سبسكرايب حق قناتي وتعطوني thumbs up وكتبوا لي رايكم تحت بالكومنت. and have a wonderful day. Goodbye everyone.